Bonsoir mes élèves. Euh, دونك انا دابا كنخدم معكم هذا الموضوع ديال لا برودكسيون في الليل. ما لقيتش الوقت اللي نخدم معكم، ولكن غادي نحبس شي نيفو كنت كنخدم معاهم وغنكمل معكم نتوما حيت قربوا الامتحانات. وكاين لي برودكسيون عندكم بزاف، خصوصا عندكم هاد لي نوفيل هادو فيهم لي برودكسيون قاصحين وشي حاجات ما كاينينش حتى في اليوتيوب انكم باش ديبانيو. وانا خصوصا نتوما ديال سانكيام كنت خدمت معكم العام اللي فات، ولفت على الطريقه كيفاش نخدم معكم وعلى لي كومونتير ديالكم. كنت نخدم بزاف ديال لي نيفو، ما كيقدنيش الوقت صراحه باش نخدم. نمشي نخدم الخدمه برا ونجي لهنا وهذه. دونك صافي غادي ان شاء الله باذن الله نحاول انني نكمل معاكم دابا في هذه الحصه هذه. عندي ريبرودكسيون عندها علاقه بلا سياسيو انيسيال ديال لا فيسيل. انا خدمت معكم لا فيسيل، درت فيش دو ليكتور. بالنسبه اللي ما شافش داك الشيء غنخلي لكم في صندوق الوصف. درت فيش دو ليكتور، يعني بطاقه تعريفيه. هضرت على لا فيسيل، شكون الكاتب، فوقاش كتبها، شنو هي لا فوكاليزاسيون، لي جونغ تيب. يعني عرفت بزاف المعلومات اللي خصك تعرف على القصه قبل ما تبدا تقراها. وقريت لا سياسيو انيسيال من الى حددتها وقسمتها، قلت لكم من هنا كتبدا. ودرت فيديو اخر درت تحليل ديال لا سياسيون وطرحت الاسئله اللي ممكن تحطوا في امتحان. كنت غادي نكمل، درت البدايه كنت غنكمل لو بروبليم مشكل، ولي زقلت ما نكملش المشكل نعطيكم الانشاء اللي ممكن يتحط لكم في البدايه. هذا انشاء اللي ممكن يتحط لكم في البدايه ديال هاد لاستياسيو انيسيال. مثلا الاستاذ قرركم مع هذيك ويعطيكم عليها انشاء مثلا شنو يكون هو غادي توصفوه، يعني حيت كاينه لا ديسكريبسيون ديال السوق وكاين ديال الناس. اذا انا ديجا دايره معكم لا ديسكريبسيون ديال الناس، غنخليها لكم حتى هي في صندوق الوصف تشوفوها. دابا عندي الوصف ديال المكان اللي هو السوق، حيت البدايه بدات لنا بالسوق. دونك هنا كيف ما كتشوفوا كتبت لكم لانسيبيت، يعني الانشاء عنده علاقه بلانسيبيت هي لا سياسيو انيسيال، هي لو ديبي البدايه. هذيك اللي بالحمر البدايه، يعني باش اللي بغى يراجع الفقره زعما الباراغراف راه من الاول، يعني سور توت لي روت حتى الاوجون دي شون. دونك هذه اللي بالزرق يعني معلومه بحال الريزومي شنو هي البدايه. دونك سيت اكستري لا بارتي كي انوغور اللي يعني افتتحت لينا لا نوفيل. وشنو لوتور دار لينا فيها؟ انه بريزونت لو مارشي، قدم لنا لو مارشي دو غودرفيل. انه ديكري لاتموسفير كي فيغور، وصف لنا لاتموسفير اللي كاين. دونك دابا هذا هو سوجي اللي تحط لكم في الامتحان. نشوفوا السوجي نقراو ونحلوا شنو المعطيات اللي فيه، كيفاش غادي نخدموا، علاش غادي نبحثوا. ومن بعد غادي نعطيكم اكزامبل واجد ديال السوق هكا المارشي وصفتو. سوجي نشرحوه à la lumière de ce que vous avez étudié، يعني على ضوء شنو داكشي اللي قريتوه dans l'exposition. شنو هي l'exposition؟ هي لو ديبي البدايه اللي هي قلتها لكم دابا. انا سبقتها باش تفهموا شنو هي exposition. دو لا فيسيل، القصه ديال فيسيل. rédiger un petit texte، صايب واحد لو petit texte يعني paragraphe dans lequel vous décrivez le marché de votre quartier، يعني اللي فيها توصف المارشي ديال الكارتي ديالك. اذا دابا غادي نشوفوا المعلومات اللي خصنا نحطوهم قدامنا باش نوصفوا. يعني ها كتذكير بالنسبه للوصف اللي وصفتو في الفيديو اللي فات ديال الانشاء ديال البيرسون، وصف ديال الانسان. راه هذاك شرحتو، يعني عطيتكم نتوما كيفاش تخدموا. عطيتكم وصف ايجابي وعطيتكم الوصف السلبي وعطيتكم جمله بجمله وعطيتكم جمل هكا واجده كيفاش كما كنت كنخدم معكم في التاسعه بطريقه كيفاش تجمعوهم. دابا هنا غادي نعطيكم موضوع كامل، ومن بعد غادي نعاود لكم وصف اخر. غنعطيكم وصف يعني بلا ما نعلمكم جمل حيت ديجا درتهم في فيديو اخر، نخلي لكم صندوق الوصف. نعطيكم معايا وصف سلبي يعني الا كتوصف شي شخص وصف خايب، ونعطيكم وصف ايجابي يعني باش يكون عندكم لي برودكسيون كاملين. هنا ريشيرش دي زيدي، باش نخدم هذا الموضوع. هنا شنو هو لو جونغ ديكري؟ غيكون عندي تكست ديسكريبتيف، نص ديال الوصف. طون المهم راه كندخل نخرج في هضره راه كندير في الليل كنسجل في الليل وفيا الناس. طون دو ديسكريبسيون، الافعال اللي غادي نصرفوهم، يعني تاخذوا معلومات ونعطيكم هكا نموذج. الافعال خصهم يكونوا في لامبارفي. بروسيدي دو ديسكريبسيون، يعني شنو هما اللي خصني نستعمل انا باش نوصف؟ خصني نستعمل لي زادجيكتيف بيان سور، النعت، كومبليمون دو نون، ا بوزيسيون، ريلاتيف اتسيتيرا. المهم تركزوا على لي زادجيكتيف. هنا شنو خصني ندير انا بالضبط في هذا السوق هذا ولا هذا المارشي؟ شنو خصني ندير؟ دونك هنا غادي نوصفو ديكريغ لي مارشون، يعني البائعين اللي كيبيعوا ويشريو. شنو نوصفو فيهم؟ الكومبورتمون، يعني هكا الهيئه ديالهم، السلوك ديالهم. اسبي فيستيمونتير، الحوايج شنو لابسين.
ديكريغ لا فول، تاني حاجه نوصفوا لا فول والناس والجوقه اللي كاينه واش كيبيعوا هادي. ولكن انا باش ندير هادشي كامل خصني يكون جمله جمله خفيفه، ماشي غير تكتب جريده. اتيتود، فوا، الصوت ديالهم، كيفاش كيهضروا، كيفاش كيغوتوا، كيفاش كيبيعوا. وديكريغ لا مارشانديز، وتوصف حتى السلعه اللي كيجيبوا. يعني اي حاجه بانت لك غتوصفها، غتوصف داكشي اللي كيكون في السوق، تركز على شي حاجات معينين باش توصفهم. دونك دابا نبداو نشوفوا النموذج اللي خدمت معاكم. اكزامبل، غنعطيكم ليكزامبل هكا واجد، ولكن هاد المعطيات الا بغيتو تزيدو تبحثوا اكثر. لو جور دو مارشي était un jour exceptionnel. هذه المقدمه درتها هكا، ان لو جور ديال المارشي كيكون واحد اليوم اكسبسيونيل. لو سوق ايتي بلونجي دون اون بلانشور اوباك، يعني كله هذاك البيوض اللي فيه اوباك، يعني ماشي شي بيض لامع. انا بغيت توصف وصف زوين وصف، بغيت توصفوا وصف خايب، بغيتو ديروا شي زوين شي خايب اللي يعجبكم. دونك اوباك يعني ملي كتكون مثلا الغبره داكشي حاجه الوسخ والصداع، يعني ماشي شي بيوضه زوينه. لي مارشون يعني البائعين دونك باش نوصفوا لي مارشون اللي كيبيعوا دون لي فيزاج ايتي، يعني وجههم بغولي باغ لو سول، يعني سمر بزاف، وجههم محروق بكثره الشمس وكيبيعوا فيها. ديفورمي باغ لا ميزير، وكاين اللي المهم كتلقى شي وحدين عاوتاني ديفورمي، يعني وجههم ما مقادش، ضعاف، مساكن، مقهورين بالتماره والشمس، باغ لا ميزير القهره، اي لا بوفرتي الفقر دو كيلكوزان، يعني الفقر ديال شي وحدين ماشي كلشي. سي مارشون مونطري اون فيفاسيتي انكونتورنابل، واخا هكاك راه كلشي كيغوت، والحيويه والنشاط في السوق، يعني هذا الكومبورتمون ديالهم، الرياكسيون ديالهم اكتيف، يعني ناشط، ماشي ناشط فرحانين، زعما اكتيف نشيط، كوم توجور بحال ديما كيبيعوا. لي مارشون اكسبوزي لور مارشانديز، يعني كيحطوا عارضين المارشانديز ديالهم، حتى السلعه ديالهم بيان بريزونطي، مقدمينها مزيان، علاش كل واحد كيفاش منظمها ومقاده بور اكروشي لاتونسيون دي كليون، يعني باش يثيروا الانتباه، يجذبوا الانتباه ديال الكليان. لور فوا روك سونترميل بور ماتر، يعني الاصوات ديالهم كتخالط، شي كيغوت من هنا وشي كيبيع من هنا، يعني الاصوات كتقسم صوت من هنا وصوت من هنا بور ميتر اون فالور لور برودوي، باش يحطوا برودوي ديالهم. كيل ساجيسي، وهاد لي برودوي هادو يعني شنو كيبيعوا هاد لي برودوي، ماشي منتوجات لي ديال الماكله، دي فخوي، دي ليغوم، خضره اوتر، يعني حاجات اخرين. عاوتاني كتوصف السوق، كتقول دي زودور دي زيبيس، يعني الريحه ديال لي زيبيس فلوتي دون لير. تقدر يعني الريحه ديال مثلا داكشي اللي عنده علاقه ب لا فلور، مثلا داكشي عطري طيبي، العطريه، المهم الريحه كلها كتشم هكا. اللي كيبيع شي قزبر اللي كتوصف شاكان دو اسيي داتيري، يعني كل واحد فهادو اللي كيبيع كيبقى يغوت شنو باش ياتيري لو ماكسيموم دو كليون بوسيبل، يعني باش على قد الجهد يحاول يجذب عنده لو ماكسيموم ديال الناس باش يجيو يشريو من عنده. باغ سي بري اكسبسيونيل، يعني واحد كيبيع واحد الحاجه الاخر كينقص حداه باش ياتيري الناس اكثر ويجيو. لي جون كونت ا او سو بريسيبيتي، يعني والناس كيزربوا بور بروفيتي دو سي زوفر، باش يغتنموا الفرصه من هاد العروض. شي واحد كيطيح في الثمن بالزربه كيمشيو كيجريو عنده. دابا انا كنذكر السوق، يعني داكشي اللي بصح كنعيشوه. لو ميلونج دي فوا، يعني الاصوات مخلطين، دي كولور دو تو تيب، الالوان ديال جميع الالوان. De gens faisaient l'originalité de notre marché. دونك دابا غادي تسناو، غادي نخدم معاكم برودكسيون عنده علاقه بالبدايه ديال لافيسا القصه ديالكم. الوصف سلبي ووصف ايجابي، الفرق ما بين الناس ديال الباديه والناس ديال المدينه، ممكن بزاف ديال لي سوجي. وبالنسبه لي نيفو اللي كنت كنخدم حتى ابتدائي، الا كنت كنتعطل. دونك انا نحاول نحيد شي نيفو باش نكمل معاكم الدروس ديالكم. خصنا نقربوا امتحانات، كاين الاساتذه اللي يبداو قبل العطله، كاين اللي يدير ورا العطله. يلاه من دابا نخدم معاكم، مازال لي فيغور دو ستيل غيتحطوا لكم لي فالور ايتترا. دونك ما خصنيش نتعطل، كنبقى نخدم بزاف. جديد لو جده والبالي لا تفرط فيه، دونك ما خصنيش نفرط فيكم انك تخدم معكم من التاسعه. وهاد السوجي طلبتوه ليا بزاف، ولكن كثرت ما لقيتو اليوم مكتوب عندي بزاف في لي كومونتير. انا كنخدمو دابا في الليل. دونك خدموا هاد السوجي وتسناو ان شاء الله لي سوجي الاخرين.